السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيتها الفتيات، كيف حالكن وأحوالكن؟ اليوم راني نعسل في التعسيلة الزوجة. احنا كجزائريات المقروط نعسلوا التعسيلة الزوجة باش يجي طري وباش يجي شباب. اليوم جاتني وحدة التدبيرة في راسي، الكوكا، وراكم تشوفوا في هذا رديتو pistache. كيف فعلت؟ يعني قبضت الكوكاو كما كنتم تشوفوا هذا، يعني درت الصبغه الخضراء يعني في الماء، ومن بعد رشيتو، ومن بعد ديري يعني الذوق نتاع ال pistache ايضا، ومن بعد تقليه يولي بهذا الشكل. انظري كيف هو يعني جميل، وتشبحي يعني الحلويات نتاعك بكل سهولة. المنظر جميل أليس كذلك؟ انظروا جميل جدا. تحياتي للجميع، صحة فطوركم وتعيدوا بالصحة.